الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. سبحان من لو سجدنا بالعيون له على سنى الشوك والمحمى من الإبر لم نبلغ العشر من معشار نعمته ولا العشير ولا عشر من العشر. سبحان ذي الملكوت والجبروت والعظمة، لا إله إلا الحي الواحد الفرد الصمد جل في علاه. أحمده وأشكره وأثني عليه الخير كله، لا أعبد إلا إياه ولا أسجد إلا له ولا أخاف إلا منه سبحانه وتعالى. اللهم إنا نسألك القبول والشهادة في سبيلك. مرحبا بكم من شرقها إلى غربها ومن شمالها إلى جنوبها. قدرتم أخاكم الصغير، فمرحبا مرحبا بكم عدد ما مشيتم من خطوات وعدد ما قطعتم من مسافات. مرحبا والله من القلب لهذا التقدير الذي أجعله نيشان صدر على صدري وعز على رأسي، فلله الحمد والفضل. قد كنت آمل أن يتحدث غيري، ولكن أهل العلم رفضوا، وبعض المشايخ أبوا أن يتحدثوا، وإن كان في المجلس من فيهم من الخير والبركة من ينفع الله بهم الناس. نسأل الله أن يدلنا على الصواب. قد كنت آمل أن أحدثكم في الفرح والسرور، ولكن الوضع لا يسمح لي أن أفرح وإخواننا من أهل السنة يعذبون، وإخواننا يضطهدون، يسجنون، يقتلون، وما ذنبهم إلا أنهم قالوا لا إله إلا الله الواحد الأحد الفرد الصمد. ذنبهم أنهم آمنوا بالكتاب والسنة كما أمر خير الأمة صلى الله عليه وسلم. ويحضر عندي اليوم أن أذكركم أنه لا يطيب الفرح ولا تطيب السعادة، وإخواننا من أهل السنة يحاربهم الصفوية والعلوية النصيرية الكافرة والجعفرية الرافضة وكل من معهم من الطواغيت والظلمة وأهل الفسق والمأجورون والعملاء الذين جعلوا الدنيا همهم. اللهم إني أسألك أن تنصر أهل السنة في كل مكان، وأن تجعل لهم شأن العز والشرف. إنما المؤمنون إخوة، فهل نحن إخوة حقا لإخواننا الذين يسحبون على وجوههم ويضطهدون في أعراضهم ويفعل بهم الأفاعيل؟ إذا كان يحضر عندنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه، فهل نحب لإخواننا في سوريا أو لإخواننا في الأحواز أو لإخواننا في دماج، لإخواننا أهل السنة في كل مكان أن يصيبهم ما يصيبهم؟ والله إنا لا نحب. ولو كان الطريق سالكا لخرجنا نجاهد في سبيل الله سبحانه وتعالى. وحق عليهم أن ننصرهم بمالنا وقبله بأيدينا إن استطعنا، وبما نستطيع على قدر استطاعتنا. ولا يعذر المستطيع على نصرتهم ألا ينصرهم، فانصروهم انصروهم، إنهم إخوان لكم. المؤمن للمؤمن يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم كالبنيان يشد بعضه بعضا، وشبك بين أصابعه صلى الله عليه وسلم. لماذا شبك رسول الله؟ ليزيد في بيان اللحمة، وليعلم أننا لا نفترق وأننا نتلاحم على لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول أحد الشعراء الذين عذبهم السوريون واضطهدهم الطاغية ووالده:
يقول: يموت المسلمون ولا نبالي، ونهرف بالمكارم والخلال، وندعو الناس أوتارا ودرنا، وندعو الناس في قيل وقال، وننسى إخوة في الله ذرت بهم كف الزمان على الرمال، يلفون البطون على خواء ويقتسمون أرخفة الخيال. جفت دموع المخلصين تنوح قتل المسلمين، وتساءل الجبل الأشم عن الأبات الفاتحين. من حرروا الإنسان حتى صار كالطود المبين، نشروا الهداية والعدالة بين كل العالمين. أيها الإخوة، هل علمتم أن في عصرنا من تمثل فعل بلال في عصره رضي الله عن بلال وعن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم؟ بأم عيني رأيت شابا صغيرا يأمرونه بأن يسجد على صورة الطاغية بشار الأسد لعنه الله وأسقط حكمه ودولته ومن معه، يأمره أن يسجد على صورته، فلما اقترب من صورته والسياط على ظهره وهم يضربونه من كل جهة، بصق في وجه الكافر الذي لا يستحق إلا البصاق، ذلك الذي يحارب مع أهل الكفر على أهل الإسلام. إننا نعلم أن هذه الصورة تكررت في بلال لما قالوا له: قل غير لا إله إلا الله أو سب الله، قال: أحد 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 أحد. وهذا الشاب الذي بصق على صورة الطاغية يحدثكم يا أيها النائمون، يحدثكم لو كنتم تنتفضون أن في الناس من أهل العزة والإيمان والتوحيد والصبر على لا إله إلا الله من يبصق على صورة الطاغية حتى لو ذهبت روحه. يا حبذا الجنة واقترابها، طيبة وبارد شرابها. وهؤلاء الشيعة الرافضة الذين يحاربون الإسلام في كل مكان، لا حل ورب الكعبة معهم إلا حمل السلاح عليهم وإزالتهم عن عروشهم، ولن يسقطوا إلا بهذا. يخططون ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا. لو كنا مؤمنين حقا متمسكين بالكتاب والسنة والله ما تجاوز علينا الرافضة ولا تعدى علينا الكفار ولا أصبحنا ألعوبة بين أيديهم يمنة ويسرة. لقد رأيت صورة أخرى تعبر عن ذلنا ورب الكعبة. أخت لنا من أهل السنة في الأحواز تعلق على المشنقة وتنتفض وهي حامل في شهرها السابع كما نقل لي، تنتفض صابرة على دينها حتى تفارق الحياة. والأخت تسأل عن أخيها في بلاط الظالمين وتقول: أين أخي؟ أمات مع الأسود الصابرين أم في الزنازل والقيود وفي العذاب المستكين؟ اللهم إنا نسألك أن تنصر إخواننا في سوريا، وأن تعز أهل السنة، وأن تدمر الطواغيت والكافرين، وأن تفك أسر المؤسورين من أهل السنة. آمين آمين. إني داع فأمنوا. اللهم انصر أهل الجهاد الصابرين، اللهم كل الموحدين، اللهم كل أنصارك المؤمنين، اللهم كل أهل السنة. اللهم عليك بالطواغيت والظلمة. اللهم انصر إخواننا في سوريا، وانصرهم في الأحواز، وانصرهم في دماج، وانصرهم تحت كل سماء وفوق كل أرض يا رب العالمين. لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين، وأستغفر الله العظيم.